هذا ويؤدي جنود مملكه البحرين البواسل من قوه دفاع البحرين دورا كبيرا في عمليه اعاده الامل بجمهوريه اليمن الشقيقه ضمن عمليات قوات دول التحالف العربي بقياده المملكه العربيه السعوديه ولم يبخلوا بالتضحيه بارواحهم الطاهره وسيظل شهداء الواجب في تاريخ البحرين علامه مضيئه وهم مصدر افتخار واعتزاز اللهم ارحم شهداءنا وشهداء جميع المسلمين امين اللهم اغفر لجميع شهداء المسلمين امين وادخلهم في رحمتك التي وسعت كل شيء امين اللهم تقبل شهداءنا يا رب واعفو عنهم امين اللهم نستغفرك يا عظيم لنا ولجميع الشهداء امين الذين ضحوا بارواحهم من اجل كلمه الحق امين اللهم اربط على قلوب امهات واباء الشهداء امين اللهم وصبرهم يا رب العالمين اللهم الهمهم الصبر واشفي صدورهم <applause> قال تعالى ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون صدق الله العظيم